الو، عسلامة. سمعني صوتك. على الموزع الصوتي لراديو ميد على الرقم 72 328 600. 72 328 600. هذا إذاعة. وسمعني صوتك على ال Vague de Bonheur. سمعني صوتك. راديو ميد، أنا عايدة. نتمنى كان تعطوا فرصة أخرى، تاخذوا تليفون بركة، تاخذوا مثال 2 و3 معناها بالقرعة. ميرسي عليكم. الو الو بربي نحب نوصل صوتي راجلي عمار عطية ونقدم له غنية أحلام يعزوا أغلى وأصيل قلب. جاه ربي يوصلوا عافية وهيك. Thank you. Goodbye. توا مازالش عندنا شك حتى 0.001 في المليار انه النهضة هي سبب الداء والدمار في البلاد. اما توا نحكيو بالرسم، مازالش جرام شك، un micron de souci. شنو الحكاية؟ ماني فاهم شيء، ماني فاهم شيء، ماني فاهم شيء. شنو الحكاية؟ خلص بلاش غلبة. طيب والله انا نعيب على سي وديع الجري بكل احترام ونعزو انا سي وديع، ولكن نعيب عليك في حاجة واحدة. سيدي الكريم، انت رئيس الجامعة، علاش ما تطبقش القانون؟ يعني نقطة وارجع للسطر.